السلام عليكم. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير بأتم الصحة والعافية. اليوم غنشارك معكم فيديو جديد، فيديو ديال مسمن ديال الملوي الشحمه. شكون اللي ما كيحماقش على الملوي الشحمه وكيبغي يجي هكا يا حميمر وكيجي مورق، باينة فيه الخضرة ديالو، باين فيه المكونات وكيجي هكا مذهب. اليوم غنشارك معكم هذا الملوي ديال الشحمه وكيفاش يجيكم هكا حميمار بحال كما كنشريوه من على برا. غنشاركو معكم جميع التفاصيل ديالو بطريقة مبسطة. هانتوما كما كتشوفوا هنا بالكاميرا القداميه، انا عندي الكاميرا اللورانيه ما كتبينش مزيان. خليكم مع الفيديو. هنايا غادي نحتاج واحد 3 ديال الكيسان ديال العنبه، انا كنعبر بكاس ديال العنبه، وهنايا عندي كاس ديال الفينو، يعني في المجموع 3 الكيسان ديال الفرص وكاس ديال العنبه ديال الفينو. صافي كنحتاج نص معلقه ديال الملحة، هنايا معلقه ما كاملاش ديال السكر، وعندي هنايا ربع معلقه ديال الخميره غير شوية معجونه، ما عرفوش بانت هنايا سجلتها ولا ما سجلتهاش. صافي غادي نبدا نعجن العجينة، نعجنها غير بالماء بارد عادي ديال الروبيني. صافي المهم انا ما خدمتش القصريه، خدمت غير هاد ال bol. صافي هنايا غنجمعها، صافي غنديرها ندهنها بشوية ديال الزيت، ما غندلكها ما والو، غادي نجمعها وغادي نديرها في واحد البلاستيكه وغنخليها ترتاح وغادي نخليها هنا. كما كتشوفوا هنا الاضاءة راه مضويه لحقاش كما نسيت نشعلت ال ring light. هنايا غنحتاج خيزوه، فلفله، جوج بصيلات. صافي هادشي اللي غنحتاج في هاد العمارة ديال الملوي ديال الشحمه، وغادي نديروهم يتشحروا. هنايا كما كتشوفوا راهم تشحروا ونزلوا شوية في الطياب. درت الكمون والتحميره، شوية ديال البزار والملحه، عاد زدت شوية ديال الربيع مغرود وصافي. وهنايا غادي نشحرهم مزيان تيدخل داك الربيع حتى هو يبدا ينزل. صافي غنبدا هكايا كنشحرو، ما كنبغيش انا ما كنشحرهاش حتى كتموت ديك العمارة ديال الملوي، كتبقى شوية هكايا باينة. وغادي نزيد الشحمه اللي حكيت هنايا، راني طافية العافية ما شعلاهاش، غير طافيها. غتزيد تبقى ديك الشحمه غير بداك الصهد ديالها، لانني ما عنديش الغرض ان الشحمه تذوب لي باش ما تطلقليش داك اللي. هنا كما كتشوفوا هنايا العجينة راها ارتاحت ودلكات راسها براسها. هنايا غير غادي نديها ونجيبها. صافي غادي نبدا نشكلها كرات صغار، انا نديرهم غير صغار ما نديرهمش كبار بزاف. صافي غادي نديرهم هنايا في البلاطو، وكنعاون يديا بالزيت كندهنها. صافي غادي نبدا نكور هادو كاملين نديروهم هنايا في البلاطو حدايا. صافي والعماره راه خليتها حدايا هنايا، راه حطيتها حدايا كتبرد. صافي كنبدا نورق. هنايا ما غاديش نخبزهم في المقله، غادي نخبز حدايا في البريصه، كتكون شوية كتسربيني دغيا، بقاش كندير فيها دوك 3 4 دغيا كنسربي. صافي وغادي نكمل هادشي كامل وهانتوما معايا. هنا كما كتشوفوا راني يعني كنحاول نسرع الفيديو، ما كنبغيش ندير فيديوهات طوال باش ما كيجيوش طوال ومملين، وفي نفس الوقت ما كيجيوش، يعني كيجيو فيديوهات خفاف دغيا، maximum 7 دقائق 6 دقائق. ما يعني ما كنحاول نقصر الفيديوهات، وراه مسرعة حتى الحركة ديال الفيديو. هنا كما كتشوفوا صافي بديت كنعمر، يعني كنعمرهم مزيان، ما كيجيوش ماشي تعمير غير شوية، الا كنعمرهم مزيان. هنا الشحمه راه ما ذوبتهاش مزيان، خليتها واقفة لاني ما غرضيش ان باغاها تذوب، لا انا باغاها تبقى باينة. انا راني حكيتها هنايا، راه زدت شوية ديال التحميره اولا البابريكا وكل واحد كيفاش كيسميها، ودرتها مع الزيت، هي اللي كتخلي داك الملوي كيجي محمر وكيجي باين انه راه ملوي ديال الشحمه اولا ملوي ديال الخضرة، كيعطيه واحد اللون مذهب فن، لا في النظرة ولا حتى في المذاق. هنا كما كتشوفوا راني حاطه البريصه حدايا، انا عندي البريصه شوية خفيفة يعني دغيا كتسخن، واخا هكاك راني راده معاها البال. صافي غادي نبقى معاكم هكا حتى نكمل هاد الكمية كاملة. كما كتشوفوا هنا راني ما سرعتش الفيديو، خليته على الطبيعة ديالو. صافي وهي عندي البريصه يعني دغيا كطيب، يعني ما كتاخذنيش واحد الوقت طويل، يعني الصراحة مقارنة مع الخبز ديال المقله البريصه احسن. وكتجيب الخبيز يعني لون واحد. هنا كما كتشوفوا صافي راني نطيبها كيفاش كيجي اللون ديالهم، كيجي مذهب كيسطي، كيجي حمر وكيجي، وراه درتهم عامرين ما درتهمش يعني شوية د العمارة باش ما تخرجليش، ولكن هكاك عمرتهم. هنايا نبقى مستمرة معكم في الكمية كاملة كما كتشوفوا، يعني كنحيد 3 ب3 صافي حتى نكمل تشوفوا الشكل النهائي كيفاش جا. كيجي واحد الشكل ديالهم غزال ولذيذ كيسطي. هنا كنوريكم الطبسيل كيفاش جا، يعني كمية قليله ولكن تبارك الله راه حطات الطبسيل. ها كيفاش كيجي الشكل ديالهم، كيجيو محمرين هادشي غزالين، هما شاكرين راسهم براسهم كيفاش كيجيو. راني صورتهم لكم هنا بالكاميرا ديال التليفون، ولكن عندي الكاميرا اللي راني شوية عيانه داكشي باش كتشوفوا اللون صفير هكاك، ولكن راهم باينين انهم جاو غزالين. كنتمنى انهم يعجبوكم وينالوا الرضا ديالكم. هنا راني شاده بيد وبيد كنصور لكم بها الشكل ديال الملوي كيفاش جا. كنتمنى انكم تقبلوا عليا وعلى الفيديو اللي شاركت معكم مسمن معمر ديال ملوي الشحمه كيف كنقولوا ليه حنايا. كنتمنى انه يعجبكم. هنايا كنحاول نوريكم كيفاش جا من الداخل مورق ومعمر بالخضره. واللي وصل معايا حتى لهنا ما تنساش الى عجبكم الفيديو واحد abonner و like و commentaire الى عجبكم الفيديو ومحتوى الفيديو. هنا غنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. ما سخيتش بكم، بسلامه عليكم.